اذا مرة ثانية خليناها بالشارع ورسلنا لها واحد من الشباب اللي مشاركين ويانا بالبرنامج ياخذ بيدها ويدعي بان هو له صله قرابة بها واخوها، والبنية راح ترفض، تقول هذا لا قريبي ولا اخويا ولا اعرفه. شلون راح يكون رده فعل الشارع؟ راح يساعدوها يقولون بان هاي الطفلة شخص خاطفها؟ عندنا هذه الوعي والادراك بان هاي الطفلة مخطوفه، راح نعرض نفسنا للخطر لو راح نكتفي بس نتابع ونقول الله يعينها؟ خلينا نشوف هذا المشهد. عمو ماكو، وينها عمو؟ ها؟ عمو اريد امي، ماكو. وين امك؟ ضايعة. امي ماكو. وين امك؟ ضايعة. انا عمو لا لا عمو، هذا مو حرامي هذا. عف عف، لا اقول لك اختي، اقول لك اختي، اقول لك اختي. انا ضايعة عمو، ماكو. امك ما هي؟ ما هي، ماكو. تعال. يعني انت وين كنت؟ وين كنتوا قاعدين؟ ضايعة، كنت هنا قايدتها، دا ادور عليها، دا نمشي كانت. جيتوا هيك لو رحتوا هيك؟ من هنا هيك. جيتوا من هنا؟ وين جيتي هنا؟ اي. هنا العب هاي اختي الزغيرة. عمو لا لا عمو، هذا حرامي عمو. عمو اختي اختي عمي. عمو لا حرامي عمو. اختي حبيبي، اقول لك اختي. ليه ما تقول قاعد؟ من انا شو اسم منك اني؟ انت مصر من عندي جي، امي ضايعة لي بس الدم. اقول لك اختي يا حبيب، صديق اختي. ما يخالف. جاي اقول لك اختي كذابه، كذابه هاي، لا تصدق بيها. عمو هذا ما يصير من عندي كل شيء والله. حبيبي عمو امي ضايعة. عمو امي ضايعة. عمو ماكو، دورتها ماكو. روح للشرطة. ودي ودي. لا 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 انت خذها بيدك. لا ما يصير، شلون؟ هاي ضايعة. وين كنتي؟ وين كنتي؟ عمو لا هذا حرامي. هاي اختي. عمو لا امشي هذا امشي. ماكو يا حرامي. تعال تعال. عمو امي ضايعة، عمو عمو انا ضايعة، عمو ماكو. وين عرفت شو عمو؟ قاعدين نتمشى هنا لقيتها ماكو. تعال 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 يلا امشي. عمو لا هذا حرامي. امشي. كل شيء. حبيبي تعال امشي. حبيبي تعال. ايش عليك؟ شنو تعال؟ عمو امي ضايعة، عمو عمو امي ضايعة ماكو. تعال تعال تعال. عمو لا هذا كل شيء ما يصير امشي. من عندي عمو. امشي عمو كل شيء ما امشي. عمو امي ضايعة ماكو. عمو ضايعة. ضايعة؟ ماكو، صار لي ساعة ادور عليها ماكو. وين بيتكم؟ هنا. وين عفتيها؟ لا لا دقيقة، وين عفتيها؟ قاعدين نتمشى من هنا بعدين اختفت ماكو. تعال يلا تعال. عمو هاي لا دورية، هاي دورية، عمو تعال. امشي. عمو ماكو، كل هذا كل شيء ما يصير من عندي عمو. عرفت عرفت. ما يعرفني لا عمو. تتدخل. عمو ما يعرفني. اختك لا تتدخل. اختي ما لك علاقة، لا تتدخل. ما لك علاقة. تعال. ايش فيك؟ عمو امي ماكو. عمو ها؟ ضايعة عمو ماكو. وش ماكو؟ ماكو، دا ادور عليها ماكو. عمو لا هذا كل شيء ما يصير من عندي عمو. شنو؟ اختك؟ ها؟ اختك؟ وذا اختك؟ بنتك؟ عمو ماكو. وين امك؟ ماكو، صار لي ساعة ادور عليها ماكو. ليش انت ما خايفة؟ كلش خايفة بس ماكو صار. لا تخافي لا تخافي. وين امك؟ السلام عليكم. مشكورين يلا تعال. لا عمو هذا حرامي. بس بس بس. حبيبي إذا مشاهدينا تابعنا المشهد وشفنا ردود أفعال الشارع كانت جدا قوية ما متوقعيها، والله يكون بعون الكادر اللي حقيقة تأثر بردة الفعل من الشارع العراقي. هي شيمة العراقيين. قابل يشوفون طفلة عراقية تنخطف ويبقون صافنين أو ساكتين أو ما يحاولون يقدمون المساعدة لها. مشاهدينا الكرام، وصلنا إلى ختام حلقتنا لهذا اليوم. نتمنى كل ما قدمنا نال رضاكم. دائما نلتقي وياكم على حب الوطن. في أمان الله.